صباح الجوراني. صباح الجوراني. من العباس بن علي قائد القوات الهاشمية المسلحة إلى حشده المقدس، بلغوا للحشد فليدخل الميدان، بلغوا للحشد فليدخل الميدان، وخل يوصل لداعش هذا الانذار. إذا قوموا محمد ما يضلون، ولو ما قوم حالف بس للكبار. بلغوا للحشد فليدخل الميدان، بلغوا للحشد فليدخل الميدان، وخل يوصل لداعش هذا الانذار. إذا قوموا محمد ما يضلون، ولو ما قوم حالف بس للكبار. هنا يا أهل الحشد شوفوهم الصولات، أنا بصولتكم أشتم ريحة الكرار. يا الواحدكم يغزر لو دبج على القاع، مملوح أحذيتكم والأرض خطار. هنا يا أهل الحشد شوفوهم الصولات، أنا بصولتكم أشتم ريحة الكرار. يا الواحدكم يغزر لو دبج على القاع، مملوح أحذيتكم والأرض خطار. من تنام من تنام من تنام لا تفرش هدم جواك، لأن منك أحس يتوضى الحجار. من تنام من تنام لا تفرش هدم جواك، لأن منك أحس يتوضى الحجار. الطلعة من الحشد، من تنام لا تفرش هدم جواك، لأن منك أحس يتوضى الحجار. الطاح من الحشد خضر حضن جواه، الطاح من الحشد خضر حضن جواه، وفوق الشمس شمرت من ضواها نهار. استنادا للشهامة، استنادا للشهامة الثلج يجوحاه، استنادا للشهامة الثلج يجوحاه، استناد الطيبة عند الثلج النار. إذا يرفع جدم عن الأرض ترتاح، الله كادت أن تسمى حرب الأمطار. وعلي لو ما علي من يخلص عتاده يحارب بخزرات، كادت أن تسمى حرب الأمطار. وعلي لو ما علي يا داعش انتو بخير، علي معلم أسلافك ركض الإدبار. الله، أحسنت أحسنت أحسنت.